دير سي مجدي. واش ربع زين. انا فوتت واحد. ترى البايظ. كيف؟ البايظ. ماكش البايظ. لا. على بالك احمد فكرتني في تاع الافلام هذاك يلبس النواظر باش يشوفوا واش كاين منين. لا غلط. كنت في القوات الخاصة أنا. تا خاصة خاصة عد جو بر بحر. هاي هات هات مثلا. هاي دير. ها؟ هاي دير. يضل لي أنا واش نقول؟ يقول تشاو. لا كنت في القوات الخاصة. هاي كفحت إرهاب وفلقت les bombes وفلقت الكازمات ودرت. مالك مجاهد انت؟ اللي ما تولنا واللي تبليسونا تبليسونا واللي انا طيح الطيارة. ها؟ تطيح الطيارة. إيه تحاربنا. مجاهد انت. ايه واش نقول؟ تحكي لهم. لا كنت انت مع عميروش ولا مع قائد الحواس؟ ايه قولوا على التدريبات، قولوا على التدريبات. ها قلنا على التدريبات. اش كانوا يدربوا فيكم؟ واش كانوا يوكلوا فيكم في سلعة فرنسا هذيك تاع البال هذه تاع روسيا تاع لي جرماني. والله السلعة المخيرة كلها تروح على تويكم. روسيا ها هو يجيبها من التل ويجيبها حتى لنا الزعرة ويبيعها. لبسها نتاع السعودية نتاع هذيك قول لي عليها. اسمع الرحمة على الوالدين، قول سامي قول له فيكسيت 50,000، قول له ماكتيفي ولا لا؟ على بالي ماكتيفي ولا لا؟ مش ماكتيفي. قادر دوك نهضر بها دقيقة ولا زوز وتفضل. مسكت مش ماكتيفيا. روح ثبت معاه. تعود ماكتيفيا راه 50 سمانتين ولا نهضر بها؟ روح ثبت معاه روح. خلي يروحوا الدراري هادو الساعة. هو روح ثبت كاع حتى واحد يلا ارواح. هات لي نشم حشاك. ما كان نشم هذوك ولا دوك نروح نشري واحدة. ها ما نشريش. هات واحدة كان صغيرة. يا ودي اللي حصل لي ذوك. ما تشوف اللي حصل لي. هات برك. ولا زين. اي درك يجيب النحة خلاص. انت تدفل احمد. ما ندفلش. انت تشم طول هذه هي الشمه نتاعك؟ ايه. هذه حرشه ما نشتيهاش انا. مش رطبه. ايه نشريها ومن بعد نعاود نندم. واش يقول لها اطلس هذه؟ نشم هذه وهذه نشم. تاكل لي فمي، كان هذه مليحة. هذه. ايه هذه نشريها طول. وريني اعطيها اعطيها. حارة ورطبه. اعطيها له واعطيها له. لا لا روح روح ديما. لا بدل هذيك، بدل الكيل هذيك، بدل. شكون اللي خير بيناتهم؟ شكون اللي خير؟ شكون الرطبة شكون الحرشه؟ قول له باش يعود يعرف. الله ربي يهديك هذه. والله ربي يهديك. هذه اطلس حرشه. تضرب كالتين ثلاثة اربعة تاكل لك شواربك كل هذه. يا لطيف. اطلس. وهذه مليحة. هذه اللي نشم فيها درك. هذه طيرت لي جلدنا هذه. كاينه هذه بس على كل نوع. هذه مثال واش اسمها؟ تبغ. لا لا اسمها اسم اخر. ها ورا التبغ. هذه اغرى. وكاين نوعية اخرى اسمها اسم اخر. نرجس. ايه كل واحدة واش اسمها؟ اطلس. ايه وهي تقريبا كل شمه واحدة مع هذه. هذه رطبه مليحة. كان هذه الاطلس، هاي الاطلس. هذه حرشه خايبة هذه الشمه هذه. انا شريتها قداش الخطرة وما نكملهاش لباطها ولا بالمصه. بالمصه ما نستبنى لهاش. الشمه منين نستبنى لها كي ديرها بالمصه؟ الناس على الدفال برك. الناس كيقعدوا مسافرين في كروسه ولا كار مثال ولا ما يشتوش يديروها على اساس الدفال. يقول لك نبقى ندفل والناس معايا كاين ولا لا؟ احمد الباقي الشمه ديرها وحدها ما هيش انا ما اشتيهاش. يعيفها عمر يعيفها. والله ما اشتيهاش. جبت لي الشمه والدخان هذه. هاتي كاس هاتي كاس هاتي كاس. لا لا هو ياكل في اللحم درك يحوس يشري وذاك مجيد وين راح؟ هو هنا عس على ال moto. عس المجيد ال moto. ما كاش اللي يديها ال moto قدامنا يا احمد، ما كاش اللي يديها. عس على ال moto. ما كاش اللي يديك ال moto يا حسرة، ما كاين اللي يضرب بها. هات لنا 50,000 مرقاز، شد. هات لي 50,000. شد يسرقوا لنا ال moto. اش الخرجه ما كاش اللي يديها والله ما كاين اللي يضرب بها خلاص. 50,000 واعطيه يطيب. نعم. داوك اللحم بصح الوطن ما يدوهاش. كاين اللي يبغي حبيبه كأنك ويبغيه الصباح ويزيد العشوة، هذوك ما دخل بيناتهم بليس. وكاين اللي ما يعرفش قيمة الرجال شحال تسوى، هذاك ما يعرف ان الراجل من الرخيص، والرجال مش محطوطة في السوق كي الكسوة غير البس وقيس. خلاص خاطي هذا خاطي. جات بنكسمهم بيدي بعد. هاي الساحة هي هم جايين هسه هم جايين. بس ما تجيبولناش الناس ياسر. روحنا. احنا جايبيننا باش نشبعوا وناكلوا ونتمتعوا. مو جايبنا 20 تراس ودجاجه وهاك اكلة شاوي، وانا كنا نطيبوا كنا نشووا كنا نديروا وندير. انا والبدي دجاجه. مالك قلنا مالك. كنت تقوقو وانا ما تقوقوليش. هم دايرين حالة. الو. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ايه كيف اصبحت؟ في البلاد في البلاد ديما واش رياض؟ رياض والله خاطرك. عندي تروح في مكان ساعة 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 عندي هكا. يلا تخدم صحتي حتى الكاش هذيك تروح. ايه تنفس. ايه روح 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 شد هاك ما تشد كرشك صدق صدق هك هك بدي هك دي كدي كدي روح في مكانك هز جنبك ابوك هك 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 لا هذا روح في مكانك روح خلاص هي ساعة. لا عاد ما بدك كان ها واتساب يسخن خلاص. ريحه ريحه تاعها. هاي الاولى. هذه اللي قلت لك عليها انا زينة ياسر. كي نقول لكم صلوا على محمد صلى الله عليه وسلم. سلموا صلوا بعد. عليه الصلاة والسلام. عليه الصلاة والسلام. ايه. هيا اصبر روح وازرب ازرب. يوسف دير رجليك احمد. بدات لا مقطع الكاميرا بالبول الاخر. بدات تسوى احمد. بدات تسوى. وينها؟ مقطع بال ب 5000 وقيل الطلبة عمر. والله لا لا. انا ندخل نرقد هو. لا لا من ناحية الجامع. ولا مازال؟ وش احمد مليحة؟ ها؟ السطر ذاك تاع الشوك. ايه. مقطع بالله. سلام سلام. نربحوا صلاة محمد عليه الصلاة والسلام صلى الله عليه وسلم. خلاص لازم ندير عليها العملية الكرش هذه. كاش ما ضرتني نفس ولا شوف واش. يا سلام العملية ولا ها؟ ما على بالي شنو؟ ها الرقية. حتى النفس تخرج في بنادم راه. ها؟ والله. والنفس ثاني صعيبة شوية. ولا سهلة؟ النفس هي سكارة ما يجيبهاش. النفس. ايه. ها؟ ايه. واعرة. عبد كي ينفسوه صعيبة. ها؟ هيا نحن بريس. هاو البديل اللي خلصك هو الساعي نتاعه، هو قال لك كي يعود الاحمال البدينه ما تخافوش. البديل بزنس فيه. هات لهنا في الجرام تهلا في الجرام. اروح اعطيني شرب الراحة الولد. هز هز هز. هاي. ها؟ لا كي ولد الكلبة. والله كنا الكلب الغول هذاك، ها ثلاثة ولا اربعة من. شوف شوف الله يبارك، شوف من هي يخسروا من هي. انا نخسروا الكل، روح. استحفظ وخلص على البودي هذا خلاص. لا بخير ربي، شوف والله هيك فكرة جديدة. والله غير double vitesse. ايه انت واحد يهضر مش محلول ولا العالمية هذا. كل حاجة ما كنلحقش. هذا هو العالمية. هذا مش م réparé. ايه قول لهم dédicace الناس سطيف وناس الشاويه. ايه نعم. هيا قول dédicace. ان شاء الله dédicace اخويا الناس 19 05. 19 05 يا اخي. 58 ولاية. 58 ولاية. يلا نديمارو خلاص. وين نديمارو؟ يلا نروحوا المنير. نروحوا كل هي. ايه يلا نروحوا للجماعة، ما زال شوي. انا عقاب انا ندبكم شوي شوي. قلت له يلا من تم الكيوسك ويلا امشي من الحانوت نروح لداركم بعد. سكت هضرش. لا دير روحك واعر ثاني ولا. شكون هذا؟ ها طفل البارح هذا. كان معاك البارح. حتى قال لي هذاك الحق وقال لي عندك حق. ايه قال لي على ثاني نهار ها؟ الناس اللي دخلت فيها ما دخلت تعب. ولا نكذب؟ صح. ناس بكري قال لك قد ما تدير روحك واعر كاين اللي وعر منك. هيا ولا حديت ليه خياس كاين منها يا صح. صح. خلاص الشيخ. خلاص. والله ما ينوع. خير ربي. هات لي ال portable ندير شوية. واش من نوع؟ اقرا واش من نوع؟ شوف واش من نوع. ما نعرفش. شوف B اقرا B مويل لا كاس هذا والله العظيم. مون. ها مون. ها مون. مون ليكس. عاوده مون ليكس. ايوه. ما يربحها مولاها لله. ما كانش احمد ما هزوش، عطيت لك زباكات احمد. يا ودي هاتوا لنا الباك نتاع الناس رايحين نخدموا. ما كانش تركم جا هذا دوك يعطيك طريحه مسقمه ويوري لك كلمة شور كيفاش عامل هذا. اعطينا الباك راه مع الولد. عطيت لك زباكاتك احمد دا. احمد عطيت لك زباكات. واو واو يا ودي هاتوا لنا الراه مع الوالدين. وراهم الباكات يعطيناهم لك. ديتهم المولاهم وقال لي جيب الثالث الراه مع الوالدين. وين؟ يجيبوا لنا الراه مع الوالدين الباك يا ابنه. وينو الراه مع الوالدين؟ ها زال الغرس. ها وين زال الغرس؟ وين بلاصة؟ ها وين ها زال الغرس؟ ها وين ها وين راه؟ الباك وينو ذاك الثاني؟ الباك اللي احنا في الرمار. هذا نجيب لك الجماعة وتدي طريحه اليوم. ها احمد دا. وربي يبعد علينا الظلام ولا الحرام ان شاء الله. امين. وربي يرزقنا كل ولينا وجميع المؤمنين. امين. وربي ان شاء الله ينزل علينا الرحمة. امين. وربي يطول في عمرنا. ان شاء الله نعاودوها. انا ولي مريض الله يشافيه. بوكس عاود سفر له. عاود جاي عيطوا باسمه، عيطوا باسمه. هاي مريض عيط مريض. هي مريض. عيط احمد السلام خليه. قدم قدم خليه يجي منه. شد خليه يجي منه. شد ياكلوا. عيط الاخر، عيط صفر الاخر، صفر الاخر. سلام احمد صفر الاخر، صفر. سلام احمد صفر الاخر، صفر اول شيء. سلام سلام. احمد صفر الاخر، صفر الاخر، صفر اول شيء. اعطيني الرحمة على والدي. خلينا نعيشوا على ارواحنا وخلينا اهلا واش راكم انتم؟ احمد باش يعرفوك. لا باس رحمه ربي. هيا تهلاو في رواحكم. خلاص ربي يعينكم ان شاء الله. يا ودي خلينا هات لي sachet ولا قاطه بنهدي. هو عندك انت تقول له معمر تصروا عليه انت راجل مرتك ولا هذاك هو ربي يهديك ان شاء الله. تقول لهم احقروه عيب عليك. واو فراوتي فروتي ولا من رامي هايك من رامي وهذه خبرته قال هايك ولا نكذب. هذه ناقصه. مانيش نكذب، هاي مليحة يا خويا. الصفرة هاي. هذه شو اسمه؟ وهذاك شكون هذاك مول الكروسه؟ كاين عباد فيها تم بعدها.